قلبك يشعر براحة. زواج سعيد، وادعي لك ان شاء الله بالبنين، لان من ناحية الرفاه شو تريد من ربك بعد؟ ما شاء الله. طلقنا، انا رجعت الذهب وطلقنا. شو بسرعة هاي بعد تعاركنا وطلقنا، والله طلقنا. هلو، ها شنو هاي؟ ها شنو هاي؟ ها شنو هاي؟ ها ترى غير شغله. تعاركنا والله، هسه قبل شوي تعاركت انا وياه على الصور، ما يرضى ننشر. شنو ما انشراني؟ يقبل. لا، مو علي انا انشره، كا هو طالع شوية من عنده. هذا الفيديو لا يمل والله. شلون ايش قلتي؟ what she قالت what؟